قصيدة بعنوان راقصة الفلامينكو، كتبتها في 19 أغسطس 2018. كأنني حقيبته القديمة المصنوعة من الصفيح والخشب، أو ربطة حذائه المهترئ، أو منديل ورقي ملطخ بوساق دام ناجم عن سعاله الحاد. يلقي بي الليل حبيبي على قارعة الهواجس والأسئلة، قبل أن يضرب بقدمه اليسرى باب الحانة ويدخلها كقرصان هائج يريد استعادة كل أيامه التي خسرها على طاولة القمار في لعبته مع القدر. كذلك أنا أريد استعادته بعد أن خسرته على طاولة الحب. ما نخسره بالحب يمكن استعادته بالرقص. هكذا كانت تقول لي أمي القيثارة. ستقولون أنت تحبين الليل، بل تعبدينه خوفا. سأقول لكم نعم ولا، لكنني فقدته وأفتقده، وسأسترده الآن. سأسترده الآن. أرقص بخفة الريشة كي ألفت انتباهه. أرقص وأرقص حتى أفيض وأشعر بخشونة لسانه يلعق تحت إبطي، بطني وظهري ككلب يلعق جراحه. أرقص وأرقص حتى البدد، وأشعر بذراعيه يحاصران خصري، وبيديه تعصران نهدي وأردافي، كشبح يريد اغتصاب امرأة من ثلج وقطن ونرجس. أنحني ليس لأن الرقص يريد لي الانحناء، بل كي أريه بريق نهدي الموشكين على القفز من الستيان، كحمامتين تريدان الحط على كفيه وهو جالس على طاولة القمار. أعرف أنه مهووس بلمعة نهدي وارتجاجهما أثناء الرقص. أرفع حافة الفستان الأحمر الفضفاض عاليا بسرعة وخفة، ليس لأن الرقصة تملي علي ذلك، بل لأن هذا الليل من مواليد برج الثور ولمعة صفدي تحت الإنارة الحمراء الخافتة كلمعة برق يقصف قلبه. لن أتركه يخرج من الحانة خائبا مكتئبا حزينا. لن أترك ليلي وقرصاني التعب وحيدا على طاولة القمار. سأمنحه كل رصيدي من الأرواح والأخيلة والأغاني. سأكون رهانه على الطاولة، وسيكون كعب حذائي نصله الذي يغرسه في كبد القدر. ونهرب من الحانة معا كعادتنا كل يوم، نلوذ بفراش مسرحا ونتناوب على الرقص تماما كما كنا عليه ليلة أمس وأول أمس وطيلة أيام الأسبوع، وعلى امتداد 1000 سنة خلت.